نسر الشرق، مكان التعبئة والتغليف تقدم ماكينة التعبئة الذكية. ماكينة بسيطة جدا، طريقة التعبئة فيها نص اوتوماتيك. ماكينة بتعبي جميع أنواع المواد الصلبة زي البهارات، زي أي بقوليات بسيطة، زي أي قطع غيار زي كده، زي بلية مثلا، أو أي حاجة عايزة أحميها. مثلا البلية دي أحميها من الصدى، فلما باجي أعبيها أو أغلفها لازم أغلفها في حاجة تكون مقفولة تبعد عنها الهواء. وممكن برضو أعبي بيها قطع الغيار زي جلد الحنفية. وانتوا بتشوفوا المنتجات دي موجودة كتير في السوق، ممكن تتسوق بشكل ممتاز. مكنة مصنوعة كلها من الستانلس ستيل، أي حد ممكن يستعملها. مكنة سهلة التحريك، خفيفة، التحكم فيها عن طريق شاشة إلكترونية زي ما احنا شايفين. بيتم ضبط منها درجة حرارة اللحام، يتم ضبط منها طول الكيس، يعني ممكن أتحكم في طول الكيس زي ما أنا عاوز. مكنة بسيطة جدا سهلة، يتم التعبئة فيها أو تلقين المكنة عن طريق الإيد. الحساس بيشوف الإيد زي ما احنا شايفين، الحساس أهو. الحساس ده بيشوف الإيد، بيحرك المكنة تتعامل مع المنتج، بتطلعه زي ما احنا شايفين منتج نهائي في كيس لحام ثلاثي جودته عالية، بيتلحم من الخلف ومن فوق ومن تحت على حسب الطول اللي انا ظبطه عليه. جودته عالية. احنا مستخدمين النهاردة خامة السلوفان في تغليف المنتج، تفرق معانا الخامة في ضبط درجة الحرارة. زي ما احنا شايفين هنا من الشاشة بنظبط درجة الحرارة على حسب الخامة. النهاردة ظابطين على السلوفان 100 أو أكتر، بسيط جدا، يقدر يلحم السلوفان مش أكتر من كده. بنظبط عن طريق الثلاث زراير دول، زرار الآحاد، زرار العشرات، زرار المئات. وبرضه هنا بنحدد طول الكيس عن طريق العداد التاني ده. بنظبط هنا آحاد وعشرات، ونظبط هنا آحاد وهنا عشرات. الرقم ده آحاد والرقم ده عشرات. اللي بنظبطه هنا لما بيجي نشغل المكنة هو اللي بيظهر لي هنا زي ما احنا شايفين. ظبطنا على 35 العرض أو الطول، هنا نفس الطول ادانا 35 برضو عند التشغيل. هنا درجة الحرارة الفعلية هي نفس تقريبا الحرارة اللي احنا ظابطين عليها. مكنة بسيطة جدا. هنجرب التعبئة مرة تانية. هنعبي مجموعة من قطع الغيار مع بعض. هنعبي 3 بليات مع بعض، هنحطهم مع بعض زي ما احنا شايفين. أعباهم. هنجرب تاني لوحدها. لازم يكون الحساس يشوف قطعة الغيار عندنا هنا عشان نقدر نستعمل مكنة بشكل آمن. في كفر للحماية عشان يحمي العامل من أي احتكاك ما بينه وما بين أي جزء متحرك في المكنة. وهنا في زرارين لحل أي مشكلة أو لأي ضبط ممكن تعمله على الماكينة. ده الزرار الأخضر ده بيقوم بتحريك البكرتين بتوع السحب، يقدر يسحب الرول لأسفل، ودي لتحريك الفكين أسفل الماكينة، يفتحهم ويقفلهم زي ما احنا شايفين. مكنة سهلة وبسيطة، ممكن أي حد يتعامل معاها. قدمتها لكم شركة نسر الشرق، قدمها لكم مهندس أحمد قاسم تحت إشراف مهندس أحمد حسن مدير فرع مدينة نصر.